فينا. أنا فلسطيني من غزة، وكل احترام للشعب الجزائري اللي خرج اليوم مسيرات متضامنة مع الشعب الفلسطيني ومع المقاومة. والحمد لله زي ما انتم عارفين، قلت لك الشعب الجزائري والدولة الجزائرية من بكري راحت مع الشعب الفلسطيني، وربنا إن شاء الله ينصر الحق يا الله، وربنا يقويهم المقاومة في غزة.